المهم دخلت البلاد في بعضها، وهذوك على بالنا باللي داروا كاع يا الاستعمار. روح نحكي لك واش دار فيا الاستقلال. ما غلطش اللي قالها الهضره هذه، ما غلطش اللي قالها. وعلاه؟ لا خاطرش الاستعمار كان عنده عدو اللي حب يحرر الجزائر كله، كل ما هو جزائري فهو عدو له. صح، هما وشنوها اللي عدو ليهم؟ يخم يقولوا بلي احنا جزائريين وحنا وطنيين وحنا كذا، علاش راهم يديروا هكذا للبلاد؟ البلاد ça y est، البلاد دوكا معجزه، معجزه تسلكها، ما يفريها والو. البلاد هذيك ما معجزه هكذا، ما على باليش كيفاش تصرا هكذا، الشعب يعاود يتنسق ويخرج يسلكها. اما ما فهمتش انايا يا شنقريحه، يا وليد هذيك الجهه، واش دارت لكم البلاد الجزائر اللي نهبتوا منها ملايير؟ على الاقل قدرت تسرق منها الملاير تاع الدولارات وتعيش فيها شيكور. على الاقل حبها، حب la caisse اللي راك تسرق منها صاحبي، داي منها الملاير وتزيد دير لها هكذا. امن قومي تاع بلاد كاع، جنرالات كلهم في السجن يبيعوا بتهمة الخيانة وبيع المعلومات للخارج، وانت اولهم، انت اكبرهم، اكبر الخوانة ثاني، انت كنت تقتل بيدك في التسعينات. يرحم والديكم، مادام البلاد سرقتوا منها ودرتوا منها هذا الصوالح كامل، على الاقل تحافظ على البلاد اللي وكلاتك ولا اللي تسرق منها. صاحبي، واش دارت لك الجزائر باش راك، واش دارت لكم؟ يا راكو دايرين فيها اكثر من واش دار فيها المستعمر. واش دارت لك البلاد؟ قول لي برك كاش حاجه ماشي مليحه. يا اخي، ملي زدت وانت في القطن، ملي زدت وانت شيكور، ملي زدت و la caisse مفتوحه قدامك. وعلاش تكرهوا البلاد لهذه الدرجه ولحقتوها لهذه الدرجه؟ وحنا ما تقولوا لنا ما تهضروش، ما تقولوا والو، الجار السوء وفرنسا وكذا يشوفوا فينا، وانتم ما يشوفوا فيكم امن قومي ومسؤولين. حنا قال الشعب قال هاوليك موش راضي، موش عاجبو الحال، معارض، متمرد، حراكي، اي نوع من الناس اللي ما تفهمش معاكم. بس انتم ماكو امن قومي. الناس كاملة صبحت تضحك اليوم، الجرذة هرب، الجرذة هرب، ناصر هرب، ناصر هرب. واش دارت لكم البلاد باش تكرهوها هكذا؟ راني حاب نعرف غير هكذا، بنادم ياكل من القصعه ويبول فيها. ما فهمت، والله ما فهمت. بنادم يشرب من الواد كل يوم، بصح يروح للفوق la source يبول في الواد هذاك، كي يكمل يشرب بيبول. الله، لا حول ولا قوة الا بالله.